والله حبايب قلبي، شلونكم؟ شلون صحة؟ رب تكون بخير. ما اطول عليكم بالمقدمة. شاب عسكري مصاب ما يقبلون يدخلونه للعبة العراق خليجي 25. والله فيديو غير كسر قلبي كلش، خطية. ليش؟ نشوف فيديو انا لكم الاخير وطونا رايكم. بسرعة. وياك. كلها ذاك؟ دقائق وعلي ما تجيك عقوبه والزهره، وانا وياك عسكري، عسكري جريح ابن عمي حبيبي خيو خيو. ولا والله مريض والحسين جريح، بس تعال شوف، والحسين اقول لك جريح. زين ركبنا. ما يقبلوا والله بالحسين، انا جريح جاي اقول لك وياك عسكري. سوي الله، سوي الله ودخله. منا بسرعة ادخل باوع، ما تجيك عقوبه والله، منا انا بسرعة ضعيف، بس بسرعة رحمه على موتاك. ها اقلش عيوني رحمه على موتاك. الله الله سوي الله، جاي اقول لك بالعباس مريض، بالحسين مريض، هاي تقارير هسه شوف، يعني بالحسين مريض. خلنا نطب بسرعة، الله الله سوي. طبوبه طبوبه. الله سويها الله رب العالمين. انت بسرعة اذا جتك عقوبه هالشهر بزيد، اذا جتك عقوبه. يلا دخله بس هو يلا. قلب اللي هنا وصلنا لنهاية الفيديو مثل ما شفتوه، والله خطية يكسر القلب. كتبوا لي رايكم بالتعليق.